شوف بعد هطول الامطار الفرق ما بين العراق اللي هطلت عليه الامطار وما بين ايران اللي داخله حرب، وشوف الوضع الاقتصادي بين الطرفين. مشكله مو هنا، المشكله العراق دي يجمعون تبرعات لايران. طبعا ايران تصنيفها الاقتصادي اقتصادها 19 على العالم، والعراق بالخمسينات، وايران حاليا تصدر 4 ملايين برميل ومستمره بتصدير النفط، وعندها 140 الى 180 برميل كان المخزونات باعتهن، واقتصادهم قوي وصناعتهم وزراعتهم، وعندهم اكتفاء ذاتي، وعندهم صحه ومستشفياتهم ارقى وتعليمهم ارقى، والمواطن الايراني اصلا مستواه المعيشي اقوى. يعني العراقي عايش على الرعايه وعلى الراتب التفاليس، اغلب الايرانيين رجال اعمال مصدرين، يعني ابسطهم الفلاح دا يصدر لعده دول منتجات، فما محتاج لاي احد ولا محتاج التبرعات. فيا ريت احنا نتعلم نبني بلدنا، بلط بلدنا، نسوي بيه خدمات، على الاقل اقتصاده يروح يلحق ايران اللي يعتبروها البعض هي النموذج والقدوه. يعني انت مو تتبرع شارعك كله طين وسيان وجادك فقير وما عندك فلوس علاج، وانت اصلا رواتبك مهدده وعايش على الاحتياطي وما تصدر لك نكله، وحاليا البلد ما عنده دينار. يعني حاليا اذا قرطنا الاحتياطي وطولت الحرب سنه نقعد نجدي بالشارع، بالوقت اللي الحكومه عازه انه توفر لك زيت 12 شهر بالسنه. حاليا ايران عندها اكتفاء ذاتي وتصدر زيت النص دول الشرق الاوسط، ما عندها مشكله يعني بشيء. يعني هي ما مفزعتك، يعني عندهم احتياطي مالي، عندهم مئات اطنان الذهب بالبنك المركزي، معروفه هاي القضيه، وعندهم استثمارات وعندهم علاقات اقتصاديه والدنيا كلها. فقيرهم اذا يشتغل بهاي خلينا نقول مفروشات الكاشان وغيرها، باغنى اغنياء العالم تنفرش ترى بعشرات الاف الدولارات القطعه، والحرير الايراني وغيره، واللي مسوي له بيوت يأجرهن على السياح وشاليهات بالورق اللي عندهم مبالغ ضخمه. واللي طالع للخارج يعرف انه الايرانيين يدرسون بارقى الجامعات واغلاها لان عندهم امكانيه ماديه، ومستشفياتهم اصلا تيمهم، والشغله اللي اخذتها اصلا تشتري من عندهم وتروح توديه المساعدات لهم، لو تروح تاخذ ورقه المساعدات وتشتري من مصانعهم وتوزع لهم، ما محتاجيك. دولتهم تقول عندنا خزين يكفينا لسنوات، صناعتنا وزراعتنا وصحتنا مكفيتنا والمواطنين عندهم. فانت اصرف على نفسك، انت بعد يومين من تبعثر فلوسك وتطشن زين، بعد كم يوم اذا ما اعطوك راتب، او اذا انت صاحب شغل خاص وما اشتغلت، لو ما في دين العالم ما حد ما راح يوقف لك، ولا حد يروح يلم لك تبرعات. التهي ببلدك وطور بلدك واقضي على الفقر ببلدك، وسوي على الاقل بوري مجاري ببلدك، وعود بعدين تصير تشيواني وتوزع فلوس لغير دول وعودت قلبك عليه.